السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أحمد وأحمد Games. رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم يعني فيديو مختلف شوية، اللي هو نوعا ما يعني فيديو جديد وأول مرة أسويه بالقناة. فيلا خلينا نبدي الفيديو. طبعا شباب، بعد فترة يعني قعدت يعني أفكر يا ربي شنو اقدر انزل فيديوهات يعني ممتعة، فيديوهات انتو يعني تسووها، فيديوهات جديدة على القناة. ففكرت فكرت فكرت الى ان لقيت هذا تحدي. ما عليكم بالياء، طايرة راحت سقطت سهوا. تحدي البناء. ما يعرف تحدي البناء، شوفوا شباب، يعني راح تقولوا لي اوه عندك server تلعب تحدي البناء، اعطينا ال server. شوف شباب، بالعكس، اني ما عندي اصلا server. يعني انا ما عندي server او يعني شوفوا، راح انتوا تكتبوا لي بالتعليقات مجسم يعني وعلى التصويت مالتكم اني اسوي. يعني مثلا واحد قال لي ابني مثلا نقول نفاخة، منو اكثر لايكات، منو اكثر تعليقات، اوب اوب ما عليك، من اكثر لايكات تعليقات، وهاي اني يعني شلون مثل ما نقول اسوي، فهمتوا؟ فيعني اتمنى تكتبوا لي على مود يعني شلون يعني باختصار فيديو جديد للقناة، شو عرفت شلون؟ فطبعا شباب، اتمنى يعني تكتبوا لي وتصوتون، يعني سلسلة مختلفة بالقناة يعني نسويها ونستمتع بيها. فيلا يعني شوفونا دعمكم، شوفونا. يعني كلش قربنا كلش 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 من ال هاي من 100 مشترك. فأتمنى إذا أنت جديد على القناة تدخل like تعطينا، وأهم شي تشترك بالقناة إذا ما كنت مشترك. يعني مثل ما قلت لكم، هاي ادري وين رحت، يعني وين يعني حتى بهاي حظي ما قاعد حتى بال redstone. فمثل ما قلت لكم، انزلوا من هسه ودوسوا like وكتبوا لنا تعليق. وهذا ال TNT طبعا ما ناوي يتفجر، استغفر الله. وطبعا شباب، نسيت اقول لكم شغلة، اللي هي انا نزلت ماينكرافت التحديث الجديد، فاذا تريدون اكتبوا لي بالتعليقات، اخلي لكم الرابط مالتها بالوصف. يلا اتمنى ما تنسون ال like والاشتراك بقناتي. كان معكم احمد احمد Games، ونشوفكم في مقطع جديد، ومع السلامة.